هذوك الصناع ولا مول البيان ولا كذا ما يسوش في الماء، ربما يكون هذاك السيد مريض بالريه ولا مريض بشي حاجة وتنتقل العدوى عبر اللحوم، لان اللحم شفافة تتلتقط اي حاجة. اللي يحلوا هذيك السقيطه ثم يقلبوا هذوك الكبده والريه، ياك ما فيها شي حاجة، ولا السقيطه ياك ما حمراء، ولا ياك ما فيها هذاك الدود ولا دوك الاكياس المائية اللي تيكونوا خصوصا في الكبده وفي الريه، وياخذوا الاحتياطات باش ما ياكلوهمش وما يلوحوهمش على برا، باش ما ياكلوهمش الحيوانات الضالة. وثاني خصهم يحتفظوا على البيئة، دوك الازبال وداك الشيء يجمعوهم في الاكياس ويخليهم حتى يكونوا دوك الناس ديال الازبال كيجمعوهم ويمدوهم لهم. المراكشيون واعون بضرورة الحفاظ على المحيط البيئي الداخلي خلال يوم العيد، يحاولون تدبير النفايات بشكل عقلاني. نقوموا بعملية الذبح، نقوموا بجمع ذاك ايوا دابا كيقولوا باش ما يبقاش داك الوسخ، الناس كيذبح كلشي كيبقى مرمي في الزنقة، داك العيوب. الشركة بتوفر. انا بنجيب لك الميكات الكبار غادي يفرقوهم ان شاء الله شي 6 ولا 7. الحي ديالنا شوية هذا، وكيتطوعوا شي بعض الاخوان ديال الحي وكيجيو عند المجلس البلدي وكيعطيوهم واحد البلاستيكات فاش كيديروا داكشي ديال الازبال. جمع نفايات الأضحية في الأكياس ووضعها في القمامات المخصصة المتواجدة بالأحياء سلوك حضاري حفاظا على صحة الجميع، فالنظافة من الإيمان. وزارة التربية الوطنية تحيي من جديد الجدل القائم حول السكن الوظيفي، ففي الوقت الذي تصر فيه الوزارة على تطبيق القانون وتنفيذ أحكام عاجلة تقضي لإخلاء السكن الوظيفي المساكن إنهم غير مستعدين لذلك.